السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هانيين؟ اش تعاودوا؟ اليوم برك عواشركم، ونتمنى هاد الفيديو يلقاكم كاملين ان شاء الله على خير وبخير وفي صحه جيده. ايوا بلا ما نطول عليكم الغزالات، كاين واحد الوصفه ماشي كجميع الوصفات، وصفه بغينا نديروها اللي فيه الكحه في الصدر ديالو وفيه سميتو كحه ناشفه. هذه راه وصفه ماكله ودواء كما تيقولوا. هانتوما تشوفوا هي في ساهر حشتيها طالقه وديناتها. هذه ولاله كنت في الطبيعه على برا، كنا خارجين ولقيتها في واحد البلاصه نقيه فيها غداك الشيء ديال الربيع نقي، وفيها شي رطيمات وشي شجيرات تاع الشوك وداك الشيء. لقطتها من الطبيعه، نسيت لي ما صورت ملي كنت كنلقط انا ووليداتي، كان عليا ندير لقطه، انا نسيت. من بلاصه نقيه وبلاصه رائعه من هذا. المهم دابا غنوريكم كيفاش الطريقه. اللي عنده وليداتو ولا هوانيت صدرو ضارو هذيك الكحه الناشفه، راه هذه راها وصفه فعاله ماكله ودواء. شفتوها البنات؟ ها هي راه منها ملاش كيديروا الدواء تاع موالين الصدر تاع التيبركلوز من هذه. يلا بسم الله. دابا غندير واحد المعلقه ديال دابا المقادير، تبعوا معايا. ندير هاد المعلقه ديال هذا ديال الملح. هذه هنايا راه راس الحانوت، ندير واحد المعلقه حتى هو يسخن صدرو. ها هي هنا راه هاد الكموسه فيها المعدنوس وقزبر وكرافس. كتشوفوا الكرافس؟ شفتوا البنات الكرافس؟ ها هو هذا هو الاخر. ها هو غنديرو هاد الكرين تاع الفلفله، ونقطعو هاد الليمونه حامضه حتى هي طرنشيات. نديرو هادو صافي. هاد المقدار هذا نص حامضه كبيره. شفتوا؟ هاد البصيصات تاع الثوم تاعهم غادي نقطعوهم غير عشوائيين هكا بلا ما نحكوهم، غادي نرموهم ان شاء الله. خرجات غادي غادي تسرح لي في الكوزينه. دواء وماكله هذه، جربوها البنات. وديك البليه اللي عطوها الوليدات اللي فيهم الكحه صافي صبحوا النهار الاخر الصدر عمر صافي حتى حاجه ما بقات. دابا ان شاء الله غنوريكم هنا التوابل اللي باقيين. هذه راه الخزامه كنت جبتها من عند شي ناس خضراء وكرمتها عندي في الظل، وهذا راه اليازير حتى هو مكرمه في الظل، هذا راه الزعتر البنات. شفتوا؟ هذا راه الزعتر هذا، شفتوا؟ ها هو فين هو. وهنايا هذا راه القزبر حبوب، وهذه راه ورقه سيدنا موسى، هذه التحميره، هذه داك الخرقوم بلدي، هذا واحد شويه قرنفل طحنا على يديا. هنايا راه معلقه ديال هذه معلقه صغيره من كل شيء. هذا راه معلقه كبيره ديال سكينجبير، هنا معلقه ديال البزار. هذا راه راس الحانوت حطيته هنايا ونسيت. لا كمون، هذا كمون، الكمون اعوذ بالله من الشيطان الرجيم استسمح. هذا كمون. المهم هانتوما هذه سميتها الخزامه، جايباه من عند شي ناس من الباديه، كرمتها في الظل. وهذا راه هو الزعتر بلدي، وهذا اليازير. المهم غنديروا كلشي هنايا. التوابل اللي ذكرت لكم غنديرها كامله هنا. وندير واحد معلقه ديال زيت العود، زيت البلديه. هانتوما البنات شويه تاع زيت البلديه صافي. وغادي نعمر عليها بالماء ونديرها طيب. ملي تغلى نحضر عليها، ودائما نخليوها هذه مبسمه شويه باش ما حيت هي ما دير الكشكوشه. هانتوما البنات دابا غنعمر عليها ان شاء الله بالماء ونخليها طيب حتى كيختار هاد الليله ديالنا والطيب هي عاد كنطفو عليها صافي. دابا نحاول هادشي نهبطوه في الماء هكا. هاد الاعشاب هادي كلشي هادشي اللي فيه صحي. المهم بقاو معايا الغزالات حتى الطيب ونوريكم كيفاش غناكلوها ان شاء الله، والبليله غنشربوا منها صافي. ولا درتوها البنات
بحال الوليدات اللي تيكحوا ولا نتوما نيت ولا هذا بنادم عي ياكلها منها وغادي يدخل المنطط وينعس. دابا غنغطي عليها ان شاء الله ونديرها فوق النار، بقاو معايا تطيب وغنوريكم كيفاش. البنات ها الوصفه ديالنا وجدات، نتمنى تعجبكم ويرقكم هذا الفيديو، ما نكونش ثقيل على قلوبكم. المهم البنات هاد الوصفه راه كتجي رائعه بالنسبه للكحه الناشفه، لا وليدات صغار ولا نيت حنا الناس الكبار نشربوها في هاد القوام هادو اللي عطيتكم. حاولوا تجربوها، وهذه راه دواء فعال لا سميتو. والله القسم كنت ساكنه انا باقي دريه صغيره وكنحضر واحد شي بلاصه، هذاك الحي كان باقي جديد، وكاين واحد لوطيسما كينوض فيها الربيع وداك الشوك كتنوض فيه بحال هادي، وكيجيو البيكوبات كيجنوها تيدوها. بعد سولناهم قال لك تيطحنوها هكا بجلوفه وتيديروا منها الدواء المرض الصدر داك التيبركلوز. المهم البنات اللي ما مشتركينش عندي في القناه يحاولوا يشتركوا عندي، يهودوا يفعلوا الجرس ويوركوا على زر الاشتراك باش يوصلهم كل جديد، ويحاولوا يديروا لي لايك. ونتمنى لكم عواشر مبروك ان شاء الله. الله يدخلنا هذا رمضان ان شاء الله بالصحه والراحه وراحه البال. والسلام عليكم والى اللقاء.